بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذي تلاميذ الصف الأول الابتدائي في درس جديد من دروس قراءتي وهو مياه المطر. طبعا احنا كنا نعرف وكنا شايفين المطر عندما ينزل من السماء وهو نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى علينا. يستفاد من عند الإنسان في أنه يسقي الزرع، أيضا يغسل الجو من الأتربة، إضافة إلى أنه يزيد من منسوب مياه الأنهار والبحار اللي نستفاد من عنده في موسم الصيف. في هذا الدرس يحث على الزراعة وأهمية الزراعة، إضافة إلى أهمية الزراعة أهمية مساعدة الأولاد إلى آبائهم، وأسلوب المساعدة أيضا، كذلك رد الجميل بالشكر عندما يساعد الابن أباه. واليوم عندنا أبو نبيه، هذا الطفل طبعا اسمه نبيه، وهذا الشخص هو أبو نبيه. أبو نبيه يزرع. نلاحظ أنه نبيه يساعده. لما ساعده قال له أبوه: شكرا لك يا نبيه. وإذا رضى الأب والأم على ابنهم أو بنتهم دائما يدعون لله سبحانه وتعالى بأن يرعى أولادهم. فوصيتي للأحبائي تلاميذي صف الأول من البنات ومن الأولاد أنه يساعدون أمهم ويساعدون أبوهم حتى الله سبحانه وتعالى يرضى عنهم، لأن رضا الله من رضا الوالدين. أقرأ لكم ماما الدرس. مياه المطر، مياه المطر تسقي الزرع. أبو نبيه يزرع، نبيه يساعده. قال له أبوه نقطتين شارحة: شكرا لك يا نبيه، رعاك الله يا ولدي. ننتقل الآن إلى كلمات الدرس. عندنا جملة مياه المطر، مياه المطر. طبعا كلمة مياه إذا نلاحظ أنه هي متكونة من 3 مقاطع: مي أولية، ومقطع يا اللي دائما نستخدمه إذا ننادي على أحد، مثل يا وداد اللي أخذناه بدرس سابق. مي ونخلي وياها يا، مي يا. ننتبه للحرف الأخير هو. شوفي شلون نطلعه من الجوف. هو شلون مثلا نقول هواء هيك، لكن شنو إذا عليه ضمة نقول هو. ننتبه إلى حرفنا الجديد الهو، وين جاي؟ في أول الكلمة، في وسط الكلمة، في آخر الكلمة. إذا تلاحظون ماما إنه إجا في آخر الكلمة، إذن الحرف إذا إجا في آخر الكلمة نقول إنه آخري. إذن هذا الحرف سمعي ماما، هو آخرية، هو آخرية. بعد ملاحظة ثانية إنه هذا الحرف متصل بالحرف اللي قبله أم منفصل عنه؟ نشوفه منفصل. إذن هذا هو آخرية منفصلة. هو شون هواء، مي يا، ونخلي وياها هو صير مياه هو. إذن 3 مقاطع. ننتقل إلى كلمة المطر، وماخذينها بدرس المطر نازل. أيضا نعيد شرحها. متكونة من 4 مقاطع: ال، م، ط، ري. مقطع ال كنا ماخذينه ونعرفه ونتعرف عليه إنه ال قمرية، نلفظها هم نكتبها أو هم نقرأها. ليش؟ لأن الحرف اللي بعدها ما عليه شدة، فنقول المطر، ما نقول أمطر. المطر ال، ونخلي وياها م أولية، الم، ط، الم، ط، الم، ط، ري، المطر. نلاحظ أن قراءتنا نقول مياه المطر، ما نقرأ كلمة مياه نوقف عليها وبعدين نقرأ المطر، لا، لأن هنا همزة الوصل ما تسمح لنا إنه نتوقف، لازم نوصل الكلمة نقول مياه المطر. الجملة الثانية طبعا مياه المطر إيش بيها؟ تسقي الزرع.
فائدة مياه المطر تسقي الزرع. نجي إلى مقطع تسقي. ت أولية ماخذينها بكلمة تمر ومارة علينا بأكثر من كلمة. تس صار عندنا تسقي. قي شوفوا تشبه الفي، كلمة في، لكن هنا حرفنا هو القي. قي يصير عندنا تسقي. كم مقطع؟ نعم مقطعين. تسقي. أيضا نجي إلى كلمة الزرع وماخذينها بالدروس السابقة. الناس تقولون ازرع ولا نقطع. الزرع متكونة من 3 مقاطع. مقطع زر الزر. من 3 مقاطع. نجي هنا عندنا شمسية لأن ما نلفظها، نكتبها وما نقراها. الزرع، ما نقول الزرع، لا خطأ. الزرع. شوفي رأسا نروح على حرف الز. وأيضا لأنه شد على الحرف اللي بعده، إذن هذه المقطع عندنا هنا شمسية. الزر. آخرية منفصلة. آخرية منفصلة. أيضا هنا همزة الوصل، ودائما أكررها وأعيدها لكم أنه ما نتوقف عليها. تسقي الزرع، إذن مياه المطر تسقي الزرع. وعندنا مقطعنا الجديد هو آخرية منفصلة. آخرية منفصلة. ننتقل إلى جملة أبو نبيه يزرع. كلمة أبو متكونة من مقطعين. مقطع اللي ماخذينها بكلمة أمين. أيضا الكلمة كلها ماخذينها بدرس أمين اللي هو أبو مأمون. خلوا إياها بو. بو. أبو متكونة من مقطعين. ننتقل إلى كلمة نبيه. طبعا نبيه بدايتها المقطعين الأولى ن أولية، وياها بي. نبي. إذا نلاحظها نفس كلمة نبيل. نبيه نفس كلمة نبيل. المقطع الأول شوفي تلاحظين بي، مقطعين مشابهات، لكن هنا نهاية نبيل بها حرف اللي، لكن نبيه هي نفس صوت هذا الحرف، لكن هذه منفصلة. وننتبه إنه هذه الهي لها شكل ثاني لما تكون متصلة. شوفوا إذا تلاحظينها هنا متصلة بالحرف اللي قبلها. شوفوا شلون نكتبها باعلها، شلون عبالك رقم 9 باعلها، شلون رقم 9 نكتبها بسيطة، كلش بسيطة، بس تتدربين بعد تصعدي لك مسافة صغيرة وإنه بتنزلين وتسدينها بدون ما تنزلين على الخط. إذن هاي هي آخرية. نبي هي أبو نبيه. نجي إلى كلمة يزرع. أولية، وياها يزرع. شو يصير؟ يزرع. باعي هاي هنا عليها فتحة نقراها لكن عليها ضمة نقراها إذن يزرع متكونة من 3 مقاطع. يزرع. أبو نبيه يزرع. ننتقل إلى نبيه يساعده. كلمة نبيه نفسها اللي بالجملة السابقة، أيضا متكونة من 3 مقاطع. أولية، وياها بي. نبي هو. نبيه إذا عليها ضمة لكن تنوين الضم. نبيه. شوفوا هسه خليت لك أنا أسهم حتى تعرفين شلون تعلمين تكتبين حرف الهو. الآخرية اللي متصلة. سنشوفها آخرية متصلة. بعد بالبداية نسوي لنا خط صغير لي فوق. شوفوا هسه أنا سويت سهم، بعدين نسوي مائل، شوفوا على السهم الثاني، وبعدين نسده. إذن هذه هو آخرية متصلة. نبيه. نجي إلى كلمة يساعده. إذا نلاحظ من ألوان الكتابة 1 2 3 4 5. هسه نشوفها نقولوا هذه طويلة هذه الكلمة يساعده، لكن هي كلهن حروف ماخذينهن. نجي المقطع الأول يو اللي هي يو أولية. طبعا الآخرية هيك نكتبها بعيلة، هاي اللي هي الآخرية
لكن من تجي بالبداية نقعدها على الكرسي، فنشيل هذا الراس من عندها ونشيل الذيل ونرتبها ونقعدها عدل على الكرسي، فتصير أولية. يو. نجي إلى سا ماخذينها بكلمة سالم زراعة، يو وياها سا. عي شنو نوع هاي العي؟ عي أولية، صار عندنا يو ساعي، يو ساعي. دو وين ماخذينها يا وردة تتذكر لي؟ بكلمة دب منير. خل أضيفها لكم، دب اللي عليها شد والضمة، هذه الدو. شوفي هاي الدو، صار عندنا يو ساعي دو. وحرفنا الجديد اللي هو آخرية، شنو نوعها هذه؟ منفصلة، منفصلة، بس تنتبهي لنفس الصوت هو، لكن هنا آخرية وهاي آخرية، هذه متصلة وهذه الهو منفصلة. يا ريت تركزون على المتصلة والمنفصلة، هي صوتها واحد لكن كتابتها تختلف. إذا نبيه يساعده. ننتقل إلى كلمة قال. طبعا تكون من مقطعين، لا هيك نتهجى. أقرأ المقطع الأول وهي حرف المد الآ، لا متكونة من مقطعين. نجي إلى له، لا طبعا تكررت عندنا بكلمة لبن ولدينا، وكل درس تقريبا نشوف بيها لا. هو هاي الهو شنو نوعها يا وردة؟ هو آخرية متصلة. قال له. كلمة أبوه نفسها كلمة أبو، وياها بو، هنغطي له شو يصير؟ أبو، بسيطة. بو مقطعين. نجي إلى هو آخرية منفصلة، صارت أبو هو. شوفي هذه هو متصلة، هو منفصلة، نقطتين شارحة. قال له أبوه شكرا لك. نجي إلى مقطع شو أولية، حرف الك. شوفي الأولية أو الوسطية اللي قلت لكم نكتب أول مرة حرف الد ونجر لها خط أو نقعدها على كرسي. هم شلون يعني لها شكل نفس هالك لكن تختلف. هنا هسه هذه أولية أو وسطية نكتبها بهذه الطريقة، صارت شو وياك شك. رن مقطع كامل اللي ماخذينها قطارا، صارت شك رن. أنا أقول شك، انتوا شو تقولون؟ رن. تقولون شك، أنا أقول لكم رن. شك رن مقطعين. لك أيضا هاي اللي أخذناها بالكلمة السابقة، هو ك آخرية متصلة. شوفي هي نفس الصوت لكن هاي أولية تنكتب بشكل والآخرية تنكتب بشكل ثاني. شكرا لك، يا غنية عن التعريف، دائما ناخذها شكرا لك. ونبي هاي موجودة نفسها، تكررت عندنا هسه هذه يمكن ثالث مرة. بي هو. الفرق انه هنا هو. شكرا لك يا نبيه، شكرا لك يا نبيه. قال له أبوه شكرا لك يا نبيه. الجملة اللي بعدها رعاك الله يا ولدي. رعاك الله يا ولدي. نجي إلى كلمة رعاك متكونة من 3 مقاطع. يا وردة تتذكر بها كلمة ماخذين الري؟ نعم كلمة رباب. دادا رباب، من كنتوا بالبداية ما تعرفون الحروف ونقلكم ري وياها باب تصير رباب. إذا نأخذ كل مقطع ري العفو. ري ري كي. لا تنسون هذا المقطع اللي أخذناه بالدروس السابقة اللي قبل هذا الدرس، بما يكون سماكن. كي آخرية منفصلة. ري كي. ننتبه إلى لفظ الجلالة الله ربنا. رعاك الله. شلون نقراها؟ نقول رعاك الله؟ لا، رعاك الله لأن هنا عندنا همزة وصل. فأريدكم تحفظون كلمة الله لأن دائما نحتاجها
يعني لما نكتب البسملة نحفظها بدون ما نفصلها، لكن أنا أود أنبهكم على هاي الهو الآخرية المتصلة. رعاك الله يا اللي أخذناها بالفقرة اللي فاتت، يا نبيه يا ولدي و ماخذينها كلمة ورد و لي اللي أكثر من كلمة أخذناها بالجمل السابقة، ولي هيك أسويها مثل الإنشودة حتى تصير بسيطة عندي، ولي. ومقطع دي صارت ولدي. كم مقطع؟ 3 مقاطع. رعاك الله يا ولدي، رعاك الله يا ولدي. الحرف الجديد أنوه لكم مرة ثانية، هو آخرية منفصلة، هو آخرية متصلة. شوفي حسب السهم، أجر لي خط صغير وأصعد لي فوق وأنزل وأفرنه، يصير هو آخرية متصلة. إذن الشكلين إلها الهو الآخرية منفصلة ومتصلة. وإن شاء الله بالدرس القادم راح ناخذ هذه الهو أولية. فالحرف الهو كل ساعة إلى شكل، مرة يبدل هيك يلبس ومرة هيك يلبس. وإن شاء الله بالدروس الجاية راح نشوف لابس زي ثاني وشكل ثاني. وإن شاء الله توفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.